باليرموك موجود فروج ابو الديج، مطعم للدجاج بس مو عادي ابد. وصلنا لليرموك الاربع شوارع يم ازدشير. كل الهلا سكنونو، اليوم بدنا نمطرها ونشعللها عيني. بدنا نبتدي دجاج التنور، دجاجنا عراقي 100% حبيبي، حطب حمضيات يابا. هسه نخليها بالتنور حتى الدجاج يفور. ازدشير سؤال، عيني ليش حاضر. تخلون تمر بالتنور؟ تعطي الدجاج نكهة خرافية، نمطرها بالتمر. شو راح تفسخها من الشيش؟ انتهي عيني، علامة الجودة. فروج ابو الديج، ما تقولي شو مسوين بالدجاجه؟ سواين مسخن عيني. والتبسه بالفرن يابا. يابا حتى الشوي على الفحم موجود بابو الديش عيني. العرايس والاجنحه والتكه وكل شيء موجود يم ابو الديج على الفحم. عيني ثم عنا كل حبه تحكي حكاية للحبه الثانية. فروج ابو الديج يسوي لكم الدجاج على اي طريقه انتم تحبوها. هسه سكنونو قبل ما تبدا بالاكل عيني، منقله ابو الديج. ايش بيها؟ سولف لي. نص دجاجه، نص نفر اجنحة، نص نفر تكه، والعرايس والتمن والبصل المشوي والطماطم المشويه. هاي بيش؟ 20,000 دينار تدللون عيني. مسوي لكم الدجاج بكل تصنيفاته، التبسي رهيب. انا نسيت السالفة، ازدشير شنو معنى اسمك؟ اللي يعرف خليك يكتب لنا شنو معنى اسم ازدشير. دجاج التنور يوصل لكم مكسب على تمن البرياني. اليوم الشباب كل من مختار له الدجاجة حسب نوع الطبخ اللي يحبه. شلونكم يابا؟ الله بالخير. كل شيء يمهم كان ذايب ومشوي ومستوي صح. عشاق الحموضة، المسخن لعبتكم بالبصل والسماق. يما ابو الديج راح تجربون الدجاج بكل تشكيلاته، متاكد راح يعجبكم والف عافية. اليوم كنا باليرموك الاربع شوارع مجاوره ابو العبد يم فروج ابو الديج.